السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وليدات، مرحبا بكم في فيديو جديد ومرحبا بكم في درس جديد. إذا الدرس اللي غنشوفوا اليوم إن شاء الله من بين أهم الدروس اللي عندنا مستوى ثاني بكالوريا اللي كيدخلوا كذلك في إطار ما يسمى دراسة الدوال العددية. قلنا في خلال التقديم ديالنا العام لدراسة الدوال العددية قلنا أن دراسة الدوال بمعنى أنه كاينين مجموعة من الخطوات أو كاينه مجموعة من الأسئلة أو لا هو عبارة عن مسألة منهجية، وبالتالي ملي كنتكلم على مجموعه من الخطوات بمعنى كاينين اسئله اللي خاصني نجاوب عليهم، ومن بين الاسئله المهمه او من بين الخطوات اللي خاصني نقوم بها هو هذا الدرس اللي غنشوفوا اليوم اللي هو ما يسمى بدرس الاتصال. عندما نتحدث عن الاتصال اولا خاصنا نفهموا شنو كنقصدوا بمعنى الاتصال. حنا بالنسبه لنا البروغرام ديالنا كنسميوه اتصال، كذلك هناك بعض الدول اللي كتسميه ما يسمى بالاستمراريه، باللغه الفرنسيه سكون ابيل لا كونتينيتي. دونك ملي كنشوفوا هادو مصطلحات شي حاجه مستمره او لا شي حاجه متصله بمعنى انها متواليه، بمعنى انها غادا يعني ما كاينش تقطع، يعني كاين استمراريه ديال شيء، يعني ما كاينش تقطع ديال شيء. اما العكس ديال الاتصال هو اللي دوينا عليه دابا، هو ان شي حاجه غير متصله بمعنى انها مقطعه، بمعنى انها كاينين دي ترونش. اذا انتبه معايا مزيان، غنفهموا نحاول نفهموا درس الاتصال ولا غنفهموا مساله الاتصال من خلال جوج ديال الرسوم البيانيه اللي هنا اللي ورانا. دونك كتلاحظ معايا ان من خلال المنحنى الاول شنو كنلاحظوا ان هذا هو عباره عن منحنى ديال واحد الداله. هذه الداله المرسومه بالاحمر نسميوها مثلا واحد الداله اف مالها، هي داله ملاحقه من خلال المنحنى البياني ديالها كتبين على انها معرفه على المجال ناقص جوج. هاد الداله هذه لو دومين دو ديفينيسيون ديالها هو المجال ناقص جوج. مزيان، اشنو كنقولوا على هاد الداله؟ لاحظ معايا مزيان، ملي كنتكلم على مساله الاتصال كما هو متداول او كما هو معروف عند الجميع، ان ملي كنقول انني داله متصله بمعنى ان فوا ملي نبغي نرسم المنحنى ديالها نحط الستيلو وكنبدا نرسم، ما كنهز الستيلو حتى كنسالي. ناخذ مثال هذا اللي قدامنا، لاحظ معايا مزيان، هذا المنحنى ديال اللي كتشوفوه مرسوم بالاحمر، فرضا انا بغيت نرسمه اوتوماتيكمون غادي نجي غنبدا باول نقطه غنحط الستيلو ديالي هنايا وغادي نتبع الرسم، غنتبع الخط. كتلاحظ انني ما كنهجش الستيلو حتى كنسالي في اخر نقطه من نقط هذا المجال. اذا شنو كتلاحظ معايا؟ هذا تعريف اخر عام ربما للاتصال، هو انني داله متصله بمعنى انه كنرسم المنحنى البياني ديالها ولا كنرسم الستيلو اف ديالها بلا ما كنهز الستيلو. اذا هذا بصفه عامه. اش يمكن نقولوا على الداله؟ قلنا اذا غادي نقولوا ان الداله اللي عندنا هنا اف متصله على المجال ناقص جوج. علاش؟ بكل بساطه انني بغيت نرسم المنحنى بلا ما نهز الستيلو، سادير انني كنتراسي لا كور سون لوفي لو كرايون بيان سون لوفي لو ستيلو ديالي. متفقين؟ اما اللي جينا شفنا المنحنى اللي عندنا هنايا، هذا المنحنى لاحظ معايا مزيان، دائما السؤال ديالنا واش متصله ولا غير متصله، وبالتالي غادي نقولوا اولا غنناقشوا في دماغنا واش ملي غنبغي نرسم المنحنى غادي نحط الستيلو ما غادي من البدايه حتى النهايه، يعني ما غنهزش الستيلو. غادي نحط الستيلو ديالي في هذه النقطه وغنبغي نرسم هذا المنحنى، اوتوماتيكمون غنتبع هذا الخط الاحمر، غنتبع حتى لهذه النقطه هذه وغنضطر انني نهز الستيلو ديالي ونبدا عاوتاني من هذه النقطه ونكمل. اشنو كتلاحظ هنا؟ اشنو كتلاحظ عندي؟ ان هذه الداله هذه اشنو عندي سكون ابيل ان سو، كاين عندي تقطع. متفقين؟ كاين عندي واحد التقطع هنايا، عندي واحد لو سو عندي هنايا، يعني الداله انها ما مستمراش. اشنو اللي غادي يمكن لي نقول بكل بساطه؟ كيستنتج ان الداله اف هي غير متصله او الداله اف غير مستمره، او كتعريف ديالنا في البروغرام ديالنا حنا كنسميوها اف غير متصله على المجال ناقص جوج. مزيان، خلينا دائما مع نفس المثال. اشنو كنلاحظوا اخوان؟ كتلاحظ معايا انه غندخلوا شويه في التفاصيل وغادي نقولوا شوف معايا مزيان اشنو كاين. انه هذه الداله هذه سي اون فونكسيون ديفيني بار مورسو، يعني واحد الداله اللي معرفه بالاجزاء. كتلاحظ انه من ناقص جوج حتى الواحد، وهنا واحد انكلو يعني واحد داخل هنايا. اشنو كتلاحظ؟ ان الداله متصله، يعني غندخل شوف الا رسمتي من هنايا وتبعتي الخط الاحمر حتى لهذه النقطه ما غاتمشيش الستيلو. اذا غندخلوا شويه في التفاصيل وغادي نقولوا ان الداله اف متصله على المجال من ناقص جوج حتى الواحد، ولكن واحد داخل، يعني من ناقص جوج حتى الواحد. زيد نكمل، الا رسمتي المنحنى من واحد، هنا هاد واحد اكسكلو يعني خارج، يعني الانترفال اوفيرت من واحد حتى لجوج. انني الا بديت من هنا كملت هنا رسمت ما غنهزش الستيلو. اشنو غادي نقول كاستنتاج؟ اذا اف
متصله على المجال. هذه المره هذه ناقص واحد او لا عفوا واحد جوج. لاحظ معايا هنايا، الا لاحظتي معايا ان ناقص جوج واحد واحد جوج متصله على ناقص جوج واحد، واف متصله على واحد جوج، اذا نقدر نقول ان اف متصله على ناقص جوج جوج. ولكن علاش انا قلت غير متصله؟ هنا سؤال مهم. ملي كتقول يا استاذ ها هي متصله على البارتي الاولى ومتصله على البارتي الثانيه، ولا جمعتيهم بجوج غتعطيك الانترفال ناقص جوج جوج، علاش قلتي لنا انها غير متصله من الاول؟ رد البال الله يرضي عليك. اشنو كتلاحظ الا مشينا للنقطه واحد؟ كتلاحظ ان النقطه واحد هنا في الانترفال الاول انكلو داخله، النقطه واحد في المجال الثاني الى اكسكلو خارجه. اشنو غادي نستنتج او شنو غنخص نستنتج من خلال هذا المنحنى البياني؟ بكل بساطه لاحظ معايا مزيان انه عندي بروبليم في لو بوين 1. دونك من خلال هذا الشيء هذا غتلاحظ ان لا ليميت quand x tend vers 1 de la fonction f de x est différent de l'image ديال واحد من خلال المعطيات. اذا هذا الشيء هذا كيبين لنا او كيحيل لنا انه عندنا اشكال متعلق بالاتصال. اذا دابا كيبقى عندنا السؤال، غتقول لي يا استاذ واخا حنا فهمنا الاتصال، الا بغينا نرسمو راه كنحط الستيلو ديالي، ما كان الا بغيت نرسم المنحنى ديال داله متصله كنحط الستيلو ما كنهزوش كنساعد واخا. وداله غير متصله العكس، بمعنى الا كانت داله غير متصله راه كنبغي نرسم المنحنى ديالي كنحط الستيلو كنوصل لواحد النقطه كنضطر انني نهز الستيلو وعاود ثاني نقدر نعاود نبدا ونكمل. يعني كاين عندي تقطع. هذا الشيء مزيان فاهمينه استاذ؟ متبوع بالفرض، متبوع بامتحان وطني، اشنو يمكن لي ندير او لا اشنو غادي يسولوني او لا اشنو مطالب انا نهار الامتحان على باش غادي نجاوب؟ شنو هما الاسئله اللي كيطرحوا نهار الامتحان الوطني؟ كيفاش غادي نجاوب عليهم؟ هادو هما الاسئله وليدات اللي بغيتكم انكم تسولوا في دماغكم. وغادي ندوزوا لاول فقره ان شاء الله كترتبط باتصال نقطه في اتصال داله عدديه في نقطه ا. اذا وليدات قلنا ان السؤال اللي كيهمني دابا انا هو انه السؤال اللي غيتطرح لي نهار الفرض او السؤال اللي غيتطرح لي نهار الامتحان الوطني. قلنا اول فقره غادي ندوي عليها ان شاء الله فيما يتعلق اتصال داله عدديه في نقطه ا، لاننا غادي ندوي على جوج انواع ديال الاتصال، اتصال في نقطه والاتصال على مجال. غادي نبداو اولا ان شاء الله بالاتصال في نقطه. ملي كنتكلم على الاتصال في نقطه او الاتصال في افصول نقطه اشنو كنقصدوا به؟ السؤال اللي كيتطرح ليا هو على الشكل التالي: ادرس اتصال الدالة F في نقطة A ou bien pour l'IBIOF étudier la continuité de F فين en A. très bien. هذا هو السؤال اللي كيتطرح ليا. فيما تشوف عقل معايا مزيان، ما تبرزطش راسك. نهار الفرض، نهار الامتحان الوطني، ادرس اتصال الدالة اف في نقطة ا، ايتوديي لا كونتينيتي اون ان بوان ا. ما تفكرش بزاف، كاينه عندنا واحد الخاصية. شنو كتقول؟ الخاصية كتقول الشكل التالي: نقول ان الدالة اف متصلة في نقطة ا اذا وفقت اذا كان. تبع معايا مزيان الخاصية شنو كتقول؟ خاصية شنو كتقول؟ نقول ان اف متصله في ا، يعني امتى كنقولوا ان واحد الداله راه متصله في النقطه ا؟ امتى؟ اذا وفقت اذا كان تكافؤ، اذا وفقت اذا كان ماذا؟ شنو عندي؟ داله متصله. اشنو كتعني؟ بكل بساطه كتعني ان لا ليميت، تبع معايا مزيان، عندما يؤول اكس لماذا؟ لهذه النقطه ا ديال الداله اف دو اكس اشنو كتساوي؟ كتساوي بكل بساطه الصوره ديال ا. اعيد، نقول ان الداله اف متصله. ملي كتقول لي ان هذه الداله راها متصله في واحد النقطه ا، اشنو كنفهم انا في دماغي؟ بكل بساطه كنفهم ان النهايه ديال الداله اف عند النقطه ا كتساوي الصوره ديال ا. غتقول لي استاذ فرضا كانوا العكس، بمعنى كانت النهايه تخالف الصوره، بمعنى ان الداله غير متصله. الا كانت هاد لا ليميت كتخالف الصوره بمعنى ان الداله اف غير متصله بكل بساطه. لذلك احنا السؤال اللي كيتطرح لنا ادرس الاتصال، بمعنى يقدر يقول لي ادرس اتصال في ا او لبين الاتصال في ا او لبين ان الداله اف غير متصله في ا. ملي كيقول لي ادرس الاتصال بمعنى ان السؤال يقبل او لا يحتمل جوج ديال الاجابات، يا اما نقول متصله يا اما تكون غير متصله على حساب النتيجه اللي غتخرج ليا. قال لي بين انها متصله بمعنى انها راها متصله.
اولا بين انها غير متصله اذا غير متصله. دائما اللي خاصك دير في بالك انك ملي سولك ادرس اتصال في نقطه بين ان الداله f متصله étudier la continuité en A ou bien montrer que la fonction f est continue en A. ما تفكرش بزاف الله يرضي عليك. اشنو خاصك تمشي تحسب؟ خاصك تمشي تحسب لا ليميت وتقارنها مع الصوره. ساليش بسيطه بكل بساطه. La limite est égale à l'image. La limite de quoi? La limite de la fonction f de x quand x tend vers A est égale à l'image de A. كانوا بجوجهم متساويين غتقول لي استاذ متصله، كانوا مختلفين غتقول لي استاذ غير متصله. وباش نوضح لك اكثر ضروري خاصنا نخدموا امثله، ونخدموا على جوج امثله اللي عندنا هنا في السبوره باش نفهموا مزيان اشنو كنقصدوا بمفهوم الاتصال. اذا وليدات السؤال المطروح هنا عندنا ادرس اتصال في A. سير اسيدي درسنا اتصال في A ديال هذه الداله اللي عندك. عندنا f دو x في المثال الاول كتساوي x اس 2 ناقص 1 على x ناقص 1 بالنسبه ل x كتخالف 1 و f ديال 1 يعني الصوره ديال 1 كتساوي 2. ادرس اتصال فين في A واشحال كيساوي 1. مزيان. قال لي ادرس اتصال اشنو قال لي استاذ باش ندرس اتصال خاصني نمشي نحسب لا ليميت عندما يؤول x الى A ديال الداله f دو x ونقارنها مع الصوره ديال A. ياك جوج ديال الاحتمالات تقدر تكون الا كانت كتساوي غادي نقول متصله، كانت كتخالف غنقول غير متصله. انا دابا كنحسب هذه الكميه وكنشوف. مزيان. اول حاجه غادي نديرو غادي نجيو غادي نقولوا باش نجاوبوا على هذا السؤال غادي نجيو غادي نقولوا لدينا الصوره f ديال واحد او f ديال A عندنا في التمرين هو واحد، اذا f ديال واحد كتساوي 2 على حساب معطيات التمرين. دونك اون f دو A est égal à 2. هذه خليها ابار. مزيان. اشنو خاصني نمشي نحسب الطرف الثاني اللي هو لا ليميت. دونك اللي نحسب كالكولون لا ليميت غنمشيو نحسبوا لا ليميت ماشي من الديبار ندير انهم متساويين، لا راه انا الهدف ديالي هو انني نتحقق من هذاك التساوي. راه كنحسب الصوره او لك معطيه لي بحال في التمرين وكنحسب لا ليميت كانوا متساويين كنقول متصله كانوا مختلفين كنقول غير متصله. مزيان. دونك لا ليميت كون x tend vers 1 لان A عندي هو 1 على حساب لا فورمول دو لا فونكسيون f دو x اشنو كتساوي؟ بكل بساطه كتساوي لا ليميت كون x tend vers 1 فونكسيون f دو x فين هي عندي؟ هي هذه فوق، اذا x كاري موان 1 سور x موان 1. الا عوضتي غتعطيك 0 سور 0 فورم انديتيرميني. دونك غنديرو التعميل غنعملو الفوق نعملو الفوق نعملو الفوق ونعملو لتحت. اشنو كتلاحظ هذه متطابقه هامه. دونك شنو غتساوي؟ هي لا ليميت كون x tend vers 1 اشنو غادي تولي الفوق؟ الفوق متطابقه هامه غتولي على الشكل التالي. غتولي عندي a او كاري موان b او كاري، يعني هي a ناقص b يعني x ناقص 1 عامل لي x زائد 1. لتحت غادي تبقى عندي x ناقص 1. مزيان. واش كاين شي سامبليفيكاسيون؟ وي بيان سور كاينه. دونك غتمشي x ناقص 1 مع x ناقص 1 لتحت. دونك غتبقى عندي لا ليميت كون x tend vers 1 دو x بلس 1. الا وصلت لهاد المرحله بقى لي هي مساله تعويض. اشنو غادي ندير؟ غنعوض. دونك فيما لقيت x غادي نعوضها بواحد غتولي عندي 1 زائد 1 هي 2. اشنو كنلاحظ؟ نلاحظ ان واش معايا مزيان؟ نلاحظ ان ماذا؟ اشنو لاحظتي؟ كتلاحظ ان لا ليميت في واحد كتساوي 2 والصوره ديال واحد كتساوي 2. اذا غنقولوا ان لا ليميت كون x tend vers 1 دو لا فونكسيون f دو x اشنو كتساوي؟ كتساوي الصوره ديال واحد وبجوجهم شنو كيساويو؟ بجوجهم كيساويو العدد 2. اذا الاستنتاج ديالنا الا كانت النهايه تساوي الصوره بكل بساطه اذا f متصله في A اللي كتساوي 1. هكا كندرسوا الاتصال ما كاينه حتى شي حاجه اللي تقدر تخربقك. كلشي المسائل واضحه كلشي المسائل بسيطه. ادرس اتصال كنحسب الصوره كنقارنها مع النهايه كانوا متساويين داله متصله كانوا مختلفين داله غير متصله. باش نزيد نفهموا اكثر غادي نحاولوا اننا نشتغلوا على المثال الثاني. اذا وليدات غادي نحاولوا اننا نشتغلوا على المثال الثاني وغادي نحاولوا ندرسوا الاتصال فين في النقطه A اللي كتساوي 1. ما نفكرش بزاف. العلاقه اللي كنبغي نبين باش انني ندرس اتصال هنا يعني غنحسب لا ليميت نقارنها مع الصوره. اول حاجه عندنا الصوره ها هي ديجا محسوبه. دونك غادي نجيو غادي نقولوا لدينا وبيان اون اف ديال 1 كتساوي 0. دونك الصوره ديال 1 العدد اللي سولوني عليه كتساوي 0. مزيان. هذه معطى عندنا خليها ابار. دابا شنو بقى ليا؟ بقى ليا نقارنها مع الليميت فين؟ لا ليميت في 1. دونك غادي نمشيو غادي نحسب غادي نقول كالكولون لا ليميت كون x tend vers 1 دو لا فونكسيون f دو x. هادشي اللي خصنا نحسبو دابا. الوغ نحسبو هادشي. دونك لا ليميت كون x tend vers 1 دو لا فونكسيون f دو x ايغال
la limite quand x tend vers 1, l'expression de f de x est égale à x à la puissance 3, donc x à la puissance 3, moins 3x carré, plus 3x moins 1 sur x moins 1. متفقين؟ الوغ اول حاجه كنديرها ملي كنبغي نحسب واحد النهايه كنعوض. دونك اخويا عوض اشنو غادي تعطيك؟ غتعطيني هنا الفوق واحد، يعني فيما لقيتي اكس عوضها بواحد، الفوق غتلقى واحد ناقص 3 هي ناقص 2 ناقص 2 زائد 3 هي واحد، وواحد ناقص واحد الفوق غادي يبقى عندي زيرو. مزيان، لتحت واحد ناقص واحد هي زيرو، دونك النتيجه زيرو على زيرو فورم انديتيرميني. اشنو قلنا بكل بساطه ملي كيكون عندي شكل غير محدد خاصني نستخرج الليميت. دونك شتو اهميه النهايات؟ ما خاصنيش نخليها بحال هكا ونقول لا الداله غير متصله، لا خاصني ملي شكل غير محدد لا ليميت راها كاينه مي مخبيه، انا خاصني نستعمل لي زاسيس اللي كنا شفنا. دونك انا قلت لك انا ما نعطيكش التمرين انت حسب هاد النهايات، لا الليميت ولا لي تكنيك ديالو اوتوماتيكمون غتستعملهم في الدروس اللي عندك. واول درس غنستعملوا فيه الليميت هو لا كونتينيتي. لقينا شكل غير محدد 0 على 0، اشنو قلت لك انا في الكور؟ الا عندك 0 على 0 عندك بولينوم التعميل، عندك غاسين مرافق، اذا اشنو عندي هنا؟ حدوديه الفوق حدوديه لتحت، اذا غنديروا التعميل. باش غنعملوا؟ لاحظ معايا مزيان. دونك رجعوا وليدات انكم ضروري تتبعوا الفيديوهات ديال التعميل او الفيديوهات ديال النهايات. لاحظتوا اننا عوضنا الفوق بواحد لقينا زيرو. بكل بساطه ان التعبير الفوقاني يقبل القسمه على اكس ناقص واحد، اذا غنمشيو نديروا القسمه الاقليديه باش اننا نعملوا التعبير الفوقاني. دونك اكس اس 3 ناقص 3 اكس اس 2 زائد 3 اكس ناقص واحد تقبل القسمه على اكس ناقص واحد. مزيان تري بيان. دونك غنسول راسي فاش غنضرب هاد اكس واش عطيني اكس اس 3، غنضربها في اكس اس 2. دونك اكس اس 2 في اكس هي اكس اس 3. اشنو كنحط؟ كنجي كنحط العكس اللي هو زائد اكس، وبيان قلنا اكس اس 3 اكس اس 2 في اكس هي اكس اس 3، كنحط العكس اللي هو ناقص اكس اس 3. دونك اكس او كاري في ناقص واحد هي ناقص اكس اس 2. اشنو كنحط زائد اكس اس 2. دونك اشنو كندير؟ كنجمع. الا جمعتي هادو متقابلين زيرو، دونك ناقص 3 اكس اس 2 زائد اكس اس 2 هي ناقص 2 اكس اس 2. هادو شنو كيوقع لهم؟ كيهبطوا، كيتولي 3 اكس وهاد ناقص واحد حتى هي غتنزل غتولي ناقص واحد. كنسول دماغي نفس القضيه، فاش غادي نضرب هاد اكس وتعطيني ناقص 2 اكس اس 2؟ غتقول لي يا استاذ غنضربها في ناقص 2 اكس. مزيان، لان ناقص 2 اكس في اكس هي ناقص 2 اكس. اشنو كنحطوا العكس اللي هو زائد 2 اكس اس 2. قلنا ناقص 2 اكس في اكس هي ناقص 2 اكس اس 2، كنحطوا 2 اكس اس 2 العكس دائما. ناقص 2 اكس في ناقص واحد شحال؟ ناقص 2 اكس في ناقص واحد هي غتقول لي استاذ هي 2 اكس. اشنو غنحطوا هنايا؟ ناقص 2 اكس. كنوصلوا لهاد المرحله كنجمعوا. الا جمعتي هادو متقابلين زيرو، هنا غتبقى 3 اكس ناقص 2 اكس هي ناقص اكس عفوا اولا اكس. هنا غادي واحد ناقص واحد غتنزل غتبقى لي ناقص واحد. فاش غنضرب هاد اكس وتعطيني اكس؟ غنضربها في زائد واحد، ها هي. اذا واحد في اكس غنحط ناقص اكس، واحد في ناقص واحد ناقص واحد غنحط زائد واحد. دونك يلا حسبتي هادو متقابلين غتبقى لك النتيجه زيرو. اذا كيفاش ولا هاد التعبير الفوقاني كيفاش ولا مكتوب؟ ولا مكتوب على شكل اذا اكس اس 3 ناقص 3 اكس اس 2 زائد 3 اكس ناقص واحد، ولات مكتوبه على الشكل التالي: اكس ناقص واحد عامل لاكس اس 2 ناقص 2 اكس زائد واحد. اشنو لاحظتوا؟ كانت على شكل مجموع ولات على شكل جذام. اذا شنو وقع عليها؟ عملناها. اذا بكل بساطه غادي نجي وانني غنعوض هذا التعبير اللي حصلت عليه غنعوضه في بلاصه هذا الفوقاني. اذا وليدات شنو قلنا ان هاد لا ليميت عندما تؤول اكس لواحد التعبير الفوقاني ما غيبقاش هو هذا. شنو غنبدلو؟ بالتعبير اللي حصلنا عليه من بعد التعميل او من بعد القسمه الاقليديه اللي هو اكس ناقص واحد عامل لاكس اس 2 ناقص 2 اكس زائد واحد. لتحت غادي تبقى عندنا اكس ناقص واحد. متفقين؟ يلا اشنو كتلاحظ؟ كاين اختزال. كاين. غتمشي اكس ناقص واحد الفوق مع اكس ناقص واحد لتحت. اشنو غتبقى عندي؟ هاد لا ليميت. دونك لا ليميت غتبقى عندي تساوي لا ليميت كون اكس طون فيغ واحد اكس اس 2 ناقص 2 اكس زائد واحد. شحال كتساوي كنتيجه؟ اذا كنتيجه فيما لقيت اكس عوضها بواحد اشنو غادي تلقى؟ هنا واحد اس 2 اللي هي واحد ناقص 2 في واحد اللي هي 2 زائد واحد. هاد واحد زائد واحد لاحظ معايا مزيان كنتيجه شنو غتعطيني؟ واحد زائد واحد 2 ناقص 2 غتبقى زيرو. دونك اشنو كتلاحظ معايا؟ كتلاحظ معايا ان اف ديال واحد اشنو كتساوي؟ كتساوي زيرو. ولا ليميت في واحد ديال الداله اف دو اكس حتى هي لقيناها زيرو. اذا هادو شنو واقع لهم؟ ان هاد الجوج ديال الكميات يعني النهايه، يعني ان الصوره كتساوي النهايه في نفس العدد. يعني الصوره ديال واحد كتساوي الليميت ديال واحد. اذا ماذا نستنتج؟ جوجهم كيساوي زيرو. اشنو غنستنتجوا من خلال هذه العلاقه؟ بما انهم متساويين اذا اف متصله. دونك اشنو غادي نقولوا؟ غادي نقولوا ان اف
et continue. Fin continue. Continue en un point A اللي هي عندنا في l'exercice هي le point 1. Continue en 1. متفقين. فرضنا الاخوان انني كون لقيتهم ماشي متساويين، بمعنى لقيت اف ديال واحد كتخالف لا ليميت، اشنو غادي نقول بكل بساطه؟ ان الداله غير متصله او بيان لا فونكسيون اي ديسكونتينيو او بيان ني با كونتينيو. دونك هكا كندرسوا الاتصال في نقطه، مسائل غايه في البساطه، فقط عقليه على العلاقه. ملي كنتكلموا على اتصال في نقطه بمعنى النهايه كنقارنها مع الصوره، كانوا متساويين فالداله متصله، كانوا مختلفين فالداله غير متصله. اذا تسناو كذلك تمارين تطبيقيه في هذا الخصوص فيما يتعلق في اتصال في نقطه من بعد ما ندوزو لموضوع اخر. هكا وليت كنكونوا شرحنا درس الاتصال، عطينا فيه امثله باش تفهموا مزيان. وصلنا لنهايه الفيديو، كنتمنى انه من عجبكم تبارطاجيو مع اصحابكم وتخليو كومونتير زوين هكا لكي تعم الفائده. والسلام عليكم ورحمه الله.